في بورسودان لما الجامعه شغال في عمل رياضي 20 سنه، شغال في صندوق دعم الطلاب 20 سنه، منو اللي راجع ويدي؟ منو اللي عنده الحق يراجع ويدي؟ انا املك 200 فدان في دلتا طوكر جدودي املكها مش انا ابوي. ليه يعني ليه منو اللي راجع ويدي؟ ليه تحصر التنميه في قرورة وجنوب طوكر عشان الناس ترجع؟ هل الريف بتاعنا الباقي في الولايه كله منمى؟ انا كنت رئيس اتحاد الناشئين بالولايه، مشيت من دردين لحد حلايب، مشيت هيا، مشيت سنكات، والله المناطق دي تعاني مويه الشراب ما في. يعني منطقه من المناطق دي الان هي نموذج وجنه ممكن ناس يقعدوا فيها. نبقى واقعيين يا دكتور يا بروف، نحن والله نتمنى انه الورقه دي ما تطلع من هنا. نتمنى بالذات البنود الثلاثه اللي فيها مراجعه الهويه وتقسيم الحدود بين القبائل. نحن منو نازعنا منو في ارضه يا اخوان؟ نحن عارفين مناطقنا تبدا من مرافق وحتى قروره، وفي طوكر عندنا نصيب الاسد موجود. ما حصل جينا القلوب، ما حصل مشينا حلايب، ما حصل جينا في هيا، ما حصل جينا في جبيل، ما حصل جينا في حتى قلنا ده ارضنا يا اخوان. نحن قاعدين نصيف من 89، انا بصيف في جبيل من 89. انا الليله لو لقيت فرصه بمشي جبيل، ومبارح انا قاعد في سلاله وسط كل الناس. صديقي العزيز اخونا